अस्सलामुअलैकुम सामीन। 15 जुमादल ऊला और 18 नवंबर है। आज की ख़बरों की शुरुआत मुफ्ती हसीबुर्रहमान मज़ाहिरी सहारनपुरी इमाम ख़तीब जामा मस्जिद हुसूर तमिलनाडु की नमाज ईशा की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي